رئيس الجمهوريه، قد ما يكون اللقاح راح تقتنيه الجزائر باي سعر. نقدر نقول لك شحال راهي موفره الان للقاح، بين 15 مليار، بين 15 مليار دينار و20 مليار دينار، ولكن هذه القيمة تقدر راح بالك تزيد.